50 درهم. حنا كيف ما كتشوف خونا عبد الله راه تعاون مع الشعب، دار الحوت 5 دراهم، وانا قررت ندير اللحم 50 درهم. كنبغيو نتعاونوا مع الشعب. القرار اتخذته البارح، اتخذته مع الغاء ديال العيد، قررنا نتعاون مع المواطن نديروا اللحم 50 درهم. انا ما باغيش نربح بزاف، ما غير نربح درهم في الكيلو بارك عليا، ونتعاون مع الشعب. دابا حاليا كاينه 30 بهيمة، 30 خروفه، اييه 30 خروفه. السلعة موجودة وهاد 50 درهم طول السنة. وبغيت نتعاون مع المواطن ونتعاون مع الشعب وكل شيء ياكل اللحم. مع الغلاء دابا اللحم حاليا واصل 120 درهم، 130 درهم، الغلمي 160 درهم، 150 درهم. كاينين الناس اللي ما كلاوش اللحم العيد كبير، وهذا الشيء علاش قررت انني ندير 50 درهم باش نتعاون مع المواطن. غيولي ياكل اللحم 50 درهم العام كامل. وكاينين القوانين، كاينين الذبيحة، ما كاين لا الذبيحة السرية لا والو، الذبيحة ديال البطوار الدار البيضاء، يعني داكشي قانوني. اي درت 50 درهم هذاك العام نيت في رمضان بحال هاد الوقيته درت 50 درهم، 50 درهم. وهاد المرة غيبقى طول السنة ماشي غير في رمضان. ونقدر انا كاع نقص 50 درهم، نقدر ندير 40 45 درهم، نقدر ندير 40 درهم 45 درهم، نربح هاد درهم في الكيلو عندي رباح باش نتعاون مع المواطن. يعني عندي رباح نتعاون مع المواطن، ما عنديش رباح انا نربح فلوس بزاف، انا عندي رباح كلشي ياكل اللحم، الناس تاكل اللحم. التعامل، اي الناس كتفرح، الناس كتفرح بزاف ملي كتشوف. دابا كاينين ناس راه كيف قلت لك، الناس راه شحال ما كلات اللحم، ملي اللحم 160 درهم، شنو الغلمي 160 درهم، البقري 120 درهم، اصعيب الحال. المواطن راه شحال، كاينين بعض الناس اللي ما كياكلوا اللحم غير من العيد للعيد حتى كيذبح، ولهذا قررت انا ندير 50 درهم باش كلشي ياكل. بزاف الناس، بزاف الناس، و شنو نقول لك، الناس كيشكرونا درنا هذا الثمن هذا، والحرفيين ما كيعجبهمش الحال على هذا الثمن هذا. و هادشي علاش حنا كنبغيو نتعاونوا مع المواطن كيف ما دار خويا عبد الله الحوت 5 دراهم، حنا قررنا نديروا اللحم 50 درهم. بالطبع غيبقى فيهم الحال، لان اللحم 50 درهم وكيتباع في المحلات اخرين 120 درهم البقري، والغلمي 160 درهم، 50 درهم راه كاينه 110 درهم ديال الفرق. نقدر نقص، نقدر ندير 40 درهم 45 درهم، 40 درهم، 40 درهم 45 درهم. لا غلا مسكين كلشي ياكل. دابا كاينه 50 درهم ونقدر ندير 40 درهم. كاينه راه كاين كلشي في الطابع ديال البطوار، الذبيحة ديال البطوار الدار البيضاء راه معروف، الذبيحة كاينه داكشي قانوني، فيها كشوره ديال البطوار، الشروط الصحية، كاينه المراقبة ديال l'ONSSA كيجيو، كاين كلشي مريقل. الناس اللي باغيين يجيو عندنا مرحبا بهم. الغلمي 50 درهم وكلشي ياكل. وتحياتي خونا عبد الله اللي دار الحوت 5 دراهم، هو اللي حفزنا نتعاونوا مع الشعب. 50 درهم طول العام، 50 درهم، 50 درهم، اييه 50 درهم fixe، 50 درهم. اييه كاين عندنا ال ferme ديالنا، كنستردوا الغلمي من اسبانيا الراسي، ولهذا هادشي اللي درت هاد الثمن مناسب 50 درهم، يعني مناسب. اي لان السلعة ديالي كنستردها انا راسي، السلعة ديالي ماشي كنشريها عند الشناق وعند البياع وشري كدوز شحال من مرتبه، هذه كتجي عندي نيشان. دابا هاد الحولي اسباني، اسباني. بالنسبة للجودة، بالنسبة للجودة ديالو تقريبا مثلا بحالو بحال ديال البلاد، ما كاينش فرق بزاف. ملي كيجي كيدخل هنا وكياكل العلف ديال البلاد راه كيبقى نفس كنسترد تقريبا واحد 20000 راس في الشهر. وكيف قلت لك انا 50 درهم، انا بغيت نتعاون مع المواطن، بغيت نربح درهم، انا درهم قنعاني درهم، نربح درهم ونتعاون مع المواطن، كلشي ياكل اللحم. المهم الناس يجيو عندي، المهم الناس يجيو عندي وكلشي غير ياكل اللحم 50 درهم، درهم سلكاني. لان مثلا غتدير اللحم 150 درهم وتبيع وحده ولا جوج، انا قررت نذبح درهم في الكيلو ونخرج ال quantité. هذاك العام تقريبا راه كي درت 50 درهم في رمضان راه خرجت السلعة اللهم بارك، تباع اللحم 50 درهم، كان اقبال. كيجيو الناس من المحمدية، من الرباط، من سلا، جاو الناس من جميع المدن. عندي من الصحراء، جا عندي واحد السيد عندي 50 من الصحراء، 50 خروفه. جا واحد الجمعية دات 50 من الصحراء، 50 درهم. باغيين يجيو يتقداو الحمراء 50 درهم. مرحبا للمتابعين ديالنا، وتحياتي لعبد الله مول الحوت اللي دار 5 دراهم، وحنا راه درنا اللحم 50 درهم.